مش فاضي زميلي هات المنيو هجوم على البيت زي رونالدينيو. اشرب الجوبين في اي فينيو، لازم طلقه تسكت تستريح، ندفنك عندي في البانيو. ايه لسه برضه مش فاهمني؟ يا لسه برضه شايل مني صاحبي، هات خنحيته وارزق راسك فيه انا وخليفه على بلوتو، فتلاقينا في اي جهه مش من سكان القريه بس هنا وانك شغال. ما يشغلنيش كلامكم، مش اصحاب انتم مندال تلاته، فاكر اكتب كلام اعرف ان احنا تقال سانوس، ما فيش كلام احنا صدوس تلات غال. فوز دي دوله جوه دوله بس ما فيهاش حاكم، كسينا كبار الشهر حمران وعمر الملاكم، تبص جنبك ما تلاقيش عشان لغيتك خاتم، تلات بنات جمال وعمر مع حاتم داخل المجال وعارف اني هربل شتايم، في السن ده لوحدي صاحي بس لسه كله نايم. ذا بيتس فيري ويل سو ام درايفت ليسن تو سونج ماي تراك از برايفت، هروح اكشف على نظري اصلي مش شايفكوا خالص، بدخول السين باليمين بلاقي كله خالص. هنا اجواء المدينه خد تدريب مع مستر مين قصاد الباب، مستنيين ناخد وندي مع بعضينا، اقول لك بس كلمه واحده ونيت الجاي زميلي جحد لسه برضه لابس استوديو عارفش اغني غير الاوديو. تو باك على البيت اخرك مع هنيدي فيت، انتوا كلاب الغنى وصيت بطلع من ماتش كلين شيت، جبتوا لنفسك حضرتك خلاص بقيت منافس، بجدد وبغير كل ساعه اسمه عاكس فايق زي ابراهيم، هتصل لك بالمطاف حرايق في الخراطيم، طف نارك يلا طف دماغك زي الخراطيم ماينو هات اخرهم فاضي تراكي في الفضا مين ايش هزور بس انا القاضي، دماغي اتقسمت نصين نص نجم والتاني اتنين، مش شايفكم انتوا فين قلت ليش تطلع مين، ابن كارير يا اسطى واطلع بيه للدور التالت، ما تسالنيش وريجي فين بس عشان ده عارف فلت، احب اقول كلمه خير لاخويا ابن الناظر، هتقول ده اخويا نجم وريلي جود فازر. بس اسمك ايه؟ محمد صلاح. الاغنيه كلها متالفك محمد؟ اه شاطر يا محمد والله.